السلام عليكم الاخوان، هذا سؤال وبغيتكم تجاوبوني عليه. القجع كون قنع يامال يختار المنتخب الوطني، كنا غنشوفوا الجوهرة الكروية او كنا غنشوفوا هاد يامال ديال بصح، ولا كانوا غيدفنوه في البارسا؟ 100% يامال كون اختار المنتخب الوطني ما كناش غنشوفوا يامال حاليا دابا بحال ما هكا، بهذا اللعب وبهذا التكنيك وبهذا اللياقة وبهذا الاعتماد عليه. كان غيطرى ليه بحال الزلزولي، ديك الزلزولي كان كيلعب في البارسا، ملي مثل المنتخب الوطني ما بقاش كيلعب في البارسا. كذلك ابراهيم دياز كان كيلعب في مدريد، كان كيلعب في ميلان، كان كيلعب في سيتي، ملي مثل المنتخب الوطني ما بقيناش كنشوفوه. دابا حاليا دايرين ليه حمله بانه ما يبقاش في مدريد. ويا ملعب كمثل زياش، زياش ملي مثل المنتخب المغربي وشو كيفاش حتى اللعب ما بقاش، كل مرة مسيطرين الفرق. لو كون اختار المنتخب الهولندي كنا غنشوفو زياش نجم ومعظم ديال اللعابه. متفقين معايا ولا لا؟